بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم وأستغفرك لكل ذنب علمته من نفسي أو نسيته أو ذكرته أو تعمدت أو أخطأت فيما لا أشك أنك سائلي عنه، وإن نفسي مرتهنة به لديك، وإن كنت قد نسيته وغفلت عنه، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب واجهتك به وقد أيقنت أنك تراني عليه، وأغفلت أن أتوب إليك منه، وأنسيت أن أستغفرك له، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب دخلت فيه بحسن ظني بك أن لا تعذبني عليه، ورجوتك لمغفرتي فأقدمت عليه، وقد عولت نفسي على معرفتي بكرمك أن لا تفضحني بعد أن سترته علي، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب استوجبت منك به رد الدعاء وحرمان الإجابة وخيبة الطمع وانفساخ الرجاء، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يعقب الحسرة ويورث الندامة ويحبس الرزق ويرد الدعاء، فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب يورث الأسقام والفناء ويوجب النقم والبلاء ويكون في القيامة حسرة وندامة،
فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب مدحته بلساني أو أضمره جناني أو هشت إليه نفسي أو أتيته بفعالي أو كتبته بيدي. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب خلوت به في ليل أو نهار وأرخيت علي فيه الأستار حيث لا يراني إلا أنت يا جبار. فارتهابت فيه نفسي وميزت بين تركه لخوفك وانتهاكه لحسن الظن بك فسولت لي نفسي الإقدام عليه فواقعته وأنا عارف بمعصيتي فيه لك. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب استقللته أو استكثرته أو استعظمته أو استصغرته أو ورطني جهلي فيه. فصل على محمد وآل محمد واغفر لي يا خير الغافرين. اللهم وأستغفرك لكل ذنب مالأت فيه على أحد من خلقي أو أسأت بسببي إلى أحد من بريتك أو زينته لنفسي أو أشرت به إلى غيري أو دللت عليه سواي أو أضررت عليه بعمدي أو أقمت عليه بجهلي. فصل على محمد وآل محمد واغفره لي يا خير الغافرين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين.